هات البصله. من وقتاش وانت تتبعني؟ من الاول. كرهت يا من السوق ماشي خير. ما بقاش بصل في السوق. هذه تاعي ما نمدالكش. ما يهمنيش، عندي قرن ما كليت الشكشوكه. سمعت؟ تسمى هات البصله وما تخلينيش نعاودها لك.